يا حبيب القلب. مين؟ شو كيفك؟ شو؟ شو عم تعمل هيك؟ ايه؟ نايم؟ نعم. نايم نايم؟ مين عم يحكيني؟ جورج لو ليك. ايه؟ معك شي 50 دولار لأول شهر؟ شو قلت؟ معك شي 50 دولار لأول شهر؟ 50؟ بس 50. نعم. Bonjour. هلا. شو عم تعملوا هيك؟ مين معي؟ جعفر ولو ليكو انه شو هالبرد هذا يا عمي، شو هالبرد؟ والله العظيم شغلة. شو كان بدي اسألك، معك شي 50 دولار لأول شهر؟ والله يا ريت، بيغلى عليك 50 دولار. والله تسلم. اي متى فيني اجي اخذهم؟ وقت بدك. يلا بركي بكرة الصبح. 1000 ليرة ما معنا، عم 50 دولار. معقول؟ بدي اعطيك شي بوكس، شو رأيك؟ شي شو؟ شي بوكس. بوكس على وشي؟ ايه. ليش، شو عملت لك؟ لا انت يعني ازعجتنا من النوم هلا. ايه طيب. يعني وعم تحكي كلام انه 50 دولار، نحن وشنا وش 50 دولار. طيب يا اخي بلا 50 دولار وما انا بتطولني بس رقبتك لقيت لك شي كفين بس. طيب. انا فيقت من النوم. لك طيب شو بنام، لكن الواحد بنام بيفيق من الفيقة، بيفيق من النوم. اه. اوكي. وبعدين؟ طيب شو هي قصة مصر العمى هيدا حسني مبارك ما حي يعني ينزل عن الحكومة؟ والله العظيم والله بزعل بس لما بحضر الأخبار. طيب انا مثلا شو بيهمني مثلا؟ لك انه هذا موضوع يعني عمومي، يعني كل العالم بتحكي فيه. طيب منا عايشين بالعذاب بالشقة بالتعتيم بأي مكان. طيب هذا هو شو العالم. هي حياتنا هيدي وعيشتنا. طب طلعوا لعنا لبرا، طلعوا لبرا على استراليا. يا ريت يا من عيني يا من قلبي يا من لشوف استراليا هيك فوضى لنطلع عندكم. ولك والله بنجيبكم، بنحط لكم ورد احمر وبنجيبكم لهون. يلا يرضى عليك. من وين حضرتك؟ من اي منطقة؟ من المينا نحن. خلص نبعث لكم container على المينا، بنعبي على العالم ونجيبهم لهون. container يا اخو الشرموطة؟ ما container يا اختي. كس اختك باجري. شو؟ برميل يا زبالة. بيحكي معي هلا. بحطك برميل زبالة على اللسان اللي عليكي، عم نحكي معك بتهذيب. لك شو اخو الشرموطة، سكروا بيه. ما بدي سكر، عم اقول لك انه ببعث لك container ما عجبك، ببعث لك كرتونة بيض. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد لا أن إله إلا الله. محمد رسول الله. لا عرفوا مين قتله للحريري ولا لسه؟ بحكي معه. بحكي شو أحسن ما مدري شو. ايه. الو. لا في الصحامي المرة. بيت مين حضرتك؟ أنا من بيت، هون من بيت الجيران. وأي جيران هون؟ هون اللي على اليمين. إيه؟ اللي على ايدك اليمين. يمكن أخي يطلعوا يطلعوا يطلعوا. والله أخي غفلان. شو؟ مين؟ هذا أخي يمكن. يمكن أخي. لا. إيه وبعدين؟ إذا أخوك وتركك بهاللسان هذا اللي عليكي. أشهد أن لا إله إلا الله. شو عم تعملوا هيك؟ وبعدين؟ ولا قبلين قلت عم هيك معي تليفون جديد عم جربه، صوتي طالع منيح؟ ايه بجنن منيح. والله منيح، برافو برافو. يعني ما في بحة خشة وشة كذا؟ لا في وشة شوي. وشة هيدي والله. هلا بكره بركي برجعه، بكره هلا سكروا كل محلات مسكرة. ايوه بركي بس اقول لك بيبدلوا لي اياه ولا كيف؟ انت بتعرف اكثر. لا والله انت، انا والله اتصلت فيك قلت لفايقك من النوم لشوف اذا هيدا، بركي. ماشي ماشي لكن. طب شو اسمه هيدا الفاصوليا كم معلقة حامض بتحطي فيها؟ قد حسب ما انت بدك. لا عم بسألك انت. ما بعرف، حسب ما انت بتحب يعني، عرفت؟ والله منا كله خير، كله خير، كله خير. والله شهادتي مجروحة، ما بعرف شو بدي اقول لك. بتعرف شو بدك تقول لي؟ لا والله. ابعت لنا شي 200 300 400 500 دولار. طب قولي لي اعطوا هلا والله ببعث لكم اللي بدكم اياه، ببعث لكم. بس بدي اعرف، بس بدي اعرف شو بدكم تعملوا بالمصاري، ما ببعت هيك انا. بدنا ناكل فيهم. تاكلوا؟ ونعيش. والله؟ وحياة عيونك ببعت لك 200 دولار بكره اذا بدك. لا بدي 500 لهال 200. شو بدي اعمل بال 200 انا؟ ما عم تقولي منقوش، شو بدي حال منقوش عندكم؟ مثل عندكم. عنا هون بدولارين المنقوشة. عنا ما دولارين. لا عم لك ببعت لك بدك 200 دولار، والله ببعت لك 200 دولار. يا بدك؟ يا ريت. لعيونك. هلا بدي الساعة عندك بلبنان؟ شي 5 الصبح. 5 الصبح. هلا برجع برن لك انا على الساعة 10، شو رأيك؟ وبرجع وبقول لك بدي بعت لك، ماشي؟ ماشي. okay يلا، بدك شي؟ الله معك. يلا bye bye.